قلت يا دنيا بس ايش قالت النوب بعدك ما شربت كاسات السموم. اكسكلوزيف. تابعونا على قناة اليوتيوب للمنتج بلال أحمد الشيخ. روحي جقارة صفت وقضت عمرها بخاف، يول فروها من حلق الحلق شمروها ويلك طوف. راح اللي يجر النفس يركض نفس ملهوب وشل برفيج المصلحة وشترجى من الزينة. بس بالزينة شل برفيج المصلحة شترجى من الزين. ولك من كان بيا نفس حضناني بالشفتين وململ ظل القطف داساني بالرجلين. مرة اسكر عليك بالجقارة ومرة بالكاس،